السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام في كل مكان. النهاردة هنعمل الستاير بتاعتنا بشكل جمالي، ومش هنعملها بستارة أو اتنين، احنا هنعمل 5 ستاير مع بعض وعلى ماسورة واحدة، وبطريقة سهلة وبسيطة، وهتديكم منظر جمالي جميل جدا للستاير بتاعتكم. في البداية هجيب 3 وحدات ستاير، طبعا اختاري الألوان اللي تعجبك. هحط التلاتة كده جنب بعض زي ما انتوا شايفين. بعدين هاجي احط الرابعة بين الاولى والتانية، وهحط الخامسة بين التانية والتالتة. هحطها من على الوش، يعني نصها تبقى على الاولى والباقي على التانية، والخامسة هتبقى نصها على التانية والباقي على التالتة. كده فردتهم كلهم فوق بعضهم. هجيب ماسورة وابدأ وهم مفرودين كده. بصوا دي اول ستارة اهي، نصها فاضي، بعدين النص التاني حاطة عليه نص الستارة اللي لونها فاتح، بعدين نص الستارة الفاتح كملته على الستارة الزيتي الغامق، بعدين حطينا نص الستارة الأخيرة على بقية الزيتي الغامق، وبعدين نصها على البني وبقية البني فاضي. بصوا شكلها هيبان اكتر لما اعلقها واركبها. كمان هلم الستارتين اللي لونهم فاتح علشان تشوفوا الشكل النهائي هيبقى عامل ازاي. لموا كده الستاير، هتبصوا تلاقوا المنظر واضح معانا. بصوا كده البني اللي على اليمين وعلى الشمال النص الاولاني منها فاضي، والنص التاني عليه الستارة الفاتحة، والزيتي الغامق اللي في النص عليها النصين بتوع الستارتين الفاتحين. بمنتهى السهولة ومنتهى البساطة ركبنا اكتر من ستارة على ماسورة وبدون تدبيس ولا بلتكانة، وكانت سهلة وسريعة وادت منظر جميل. ده كان فيديو النهاردة، اتمنى انه يكون عجبكم. لو عجبكم استنى تعملوا شير ولايك للفيديو، دوسوا على زر اشتراك وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم مننا كل جديد، واشوفكم في يوم جديد وفيديو جديد، واترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.